المنتوج تاع اليوم هو اللبن التونسي. الحاجة اللي تعجبني في الالبان التونسية او المنتوجات اللبنيه في تونس انهم يجيو في باطا تاع كرتون، عكسنا احنا هنا في الجزائر اللبن والحليب يجي في قرعه تاع بلاستيك، وهذه الحاجة راهي ماهيش مليحة. نتمنى حتى احنا في الجزائر نشوفوا emballage كيما هكا. نبداو نجربوه ونشوفو. هاو اللبن تاعهم كيفاش يجي بزاف خاثر، نزيدو شوية ماء. حنا هكا في الجزائر نديرو، زدنا له شوية ماء ونجربوه. بسم الله. ونتمنى حنا ثاني نشوفو اللبن والحليب تاعنا هكا يجي هكا. بالنسبة للبن تاعهم، البنه ما شاء الله، فيه شوية حموضيه. الحموضيه هذيك ما نقول لك عجبنا حنا مع الطريق وحالنا بعيد وسخون الحال في هذه الحموضيه، الله اعلم. اما الباقي حاجة مليحة وحاجه top. ماذا بينا نشوفوه حتى حنا في ال supérette تاع الجزائر، la marque ديليس ولا فيتالي. وفي الاخير toujours ما تنساليش abonner وخلينا commentaire.